بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وهم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مسلمون ألا إنهم مفسدون ولكن لا يشعرون وإذا لقوا الذين قالوا آمنا وإذا خلوا إلى الشياطين قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم ولكن سيؤتون الضلالة بالهدى فما لم يتجاهلوا ما كانوا مهتدين فسألهم قبل الذين استووا النار فلما أصابهم العذاب لهم يتركوا في الظلمات لا يبصرون ثم هم يفهم لا يرجعون أو كصيب من السماء في الظلمات والأرض وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من السماء كأثر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أزالهم فيه وإذا أتلم عنهم قبول الله سبيل الله بسبيل أبصارهم الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعلكم من الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا بالصلاة أن لهم جنات تجري من تحتهم كلما رزقوا من أنفسهم رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا بمشابه ولهم في أزواج مطهرة فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فهم الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وهم الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الفاسقون أفكلما عادوا عادة بدلوا فريق إن الله لا الذين يقولون عهد الله ما لم يمسك يكتمون ما أمر الله به يسرف فلكم خاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم ما تفايقون ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها ويفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونصدق لك قال إني أعلم ما لا تعلمون ولما آدم الأسماء كلها سمعنا الملائكة فقال أنبئوني بأسمائها ولم تصدق قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال أنبئوني بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال بل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما تكتمون فاذكر الملائكة سجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقل لا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها لقد سجدتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأخذهم الشيطان فأخرجهم مما قال فيه وقل اعبدوا ما تكلمون ولكم في ذلك مستقر وابتغوا إليه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قل اعبدوا من الجميع ما يجدكم مني ودعوكم تيمون فلكم رحيم ولا يحزنون والذين كفروا كذبوا أولئك أصحاب النار فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي تعرفون وأني فضلتكم من العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي تعرفون وأوفوا بعهدي وفي ميعادكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا ولا كافر به ولا تشتروا بعهدي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة والقوم الواقية تعمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم تتلون الكتاب ولا تأكلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإن عليكم إلا الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي تعرفون وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي
نفس الشيء ولا يكبر من الشبهات ولا يأخذ من عدو ولا ينصرون وإذا جئناكم من ألف يسركم سوء العذاب يذهبون أمركم ويستمسكم في ذلك كل بربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فانجيناكم وأغرقنا على فرعون وأنتم تنظرون وإذ سألنا موسى ربنا ثم اتخذتم العجل بعد ما ظلمون ثم غفرنا منكم بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذا آتينا من الكتاب فقال لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا تتخذون هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم فتوبوا إلى بارئكم واقتلوا أنفسكم ذلكم خيركم عند بارئكم وتاب عليكم إنه تواب رحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جاهزا فقد لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها ثم بعثناكم موعظكم لعلكم تشكرون وإذ قلت يا موسى وزلنا عليكم كما أنزل عليكم من والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وظلموا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه الكهف وكلوا من حيث شئتم وكلوا وادخلوا باب سجدا وقولوا نغفر لكم خطاياكم سأزيد المحسنين فويل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي كنا فأنزل عليهم من السماء بما قالوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقل أذن بأن فهم يمين استدعى إلى كذلك وكلوا الناس مشوا وكلوا ارسلوا مسكنا ولا تعشوا من المسكين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فلنرى ربك يخرج لنا مما تؤمن الذي وكلها وكسائها وفومها ونسيها ومسنيها قال تستبدلون الذي وعد بالذي ويبدو بسبب أقباسا وجبال بسبب مختلف قال يقول بعض النبيين بغير ذلك بما أحسنوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمنوا بالله واليوم الآخر ومن صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم من قوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم بعد ذلك فلننفذ ذلك ورحمة لكنتم من الخاسرين ولكن علمتم الذين ارتدوا منكم من سبت وقلنا لهم كونوا كذا الخاسرين فجعلنا على غالب بين أيديهم وما خلفهم موعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا تتخذون هذا قال أعوذ بالله أن نكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض بك أمر من ذلك فما تأمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا قال إنه يقول إنما لا فارم أوان ما ذلك ففعلوا ما تقولون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فأقل لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا البقرة يبين لنا ما إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر أوان ما ذلك ففعلوا ما تقولون قال إنه يقول إنها بقرة لا سلول تثير ولا تسقي المسلمون لا شيء فيها قالوا هذا جئت بالحق فذبحوه ما كانوا يفعلون وإذ قلتم نفسا فتنازعتم فيها ولا تأخذوا ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يري الله المجاورين ما إلا لكم تعقلون ثم قال يقولون فقل ما ذلك فيقل الحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما تفجر من الشمس وإن منها لما يهبط من خشية الله والله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يملكوا إذ كان بينكم من اسم الأكرام الله ثم يفرق بعد ما عقلوا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثون ما فضل الله عليكم ليجزيكم بذنوبكم فلا تأخرون أما يعلمون الله ما سروا وألفوا إلا الذين يكتبون كتابهم ثم يقول هذا من الله يشتروا ثمنا قليلا فويل لهم ما كتبوا أيديهم ويل لهم يكسبون قالوا سنرى إليهم عبد وقالوا فويل الذين يكتبون كتابهم ثم يقول هذا من الله يشتروا ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبوا أيديهم ويل لهم مما يكسبون وقالوا تمسنا النار بالأيام ما تقول تأخذوا من الله هذا فليقنوا الله هذا تقول الله ما لا تعلمون فلما كسبوا سيئة وهذا بخطيئة فلا تسعوا النار هم فيها خالدون
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ذلك ثم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالعدوان وإن يأتوكم صلاة فأتوهم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب تكفرون ببعض وما يتساهون ويفعلون ذلك منكم إلا خرجوا في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب والله بغافل عما تعملون ولكن الذين يستوون الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخافون ولا يحزنون ولا يحزنون وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخافون عنهم ولا يحزنون ولا يحزنون ولما جاءوا كتاب ولقد آتينا موسى الكتاب ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا بعد موسى وآتينا عيسى ابن مريم البينات وآتيناه من القدس فكلما جاءكم رسول بما يتبع أنفسكم استكبرتم فريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءوا كتاب مثل مصدق لما معهم وقالوا من قبل يستفتون الذين كفروا لما جاءوا ما لم يكفروا به فرأت الله الكافرين بإحسان واشتروا بنفسهم كل ما أنزل الله نزل الله بفسير على من يشاء من بعده فباءوا بغضب على غضب الكافر ذنبه وذاك آمنوا ما أنزل قالوا نؤمن ما أنزل علينا نكفر بما وراءه ولكم صدق لما ما يقول فلم تكفروا بآيات الله من قبل قد وحي لكم جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم من بعدهم ظالمون وإذا أخذنا ميثاقكم وإذا فعلتم خذوا ما آتيناكم واسمعوا واشفوا في قلوبكم بكفر قالوا سمعنا وعصينا وعصينا واشفوا في قلوبهم بكفر قلوبهم فما يأمركم به بعد إن كنتم مؤمنين كل قال الدار الآخر إن الله خالص من دون الناس وتمنوا الموت صادقين ولن يتمنوا بما قد بيني والله عليهم الظالمين ولا تجدون ما أشهد الناس على من الذين شكوا وإن عدونا من القدر ما بدر والله من جلاله من الأرض وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمل والله بصير بما يعمل كل من قال عدوا لجبريل فإنه نزل على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لجبريل فإنه نزل من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل قال من عدوا الكافرين ولقد انزل إليك آيات بينات وما يكفر بها الفاسقون أما كلما عادوا نبذوا فريق منهم فليقتلوا ابنهم ما جاءوا رسل من دون نبذ فريق من الذين اوتوا كتاب الله ورسوله كانوا لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما هاروت وماروت وما يعلمان من آيات يقولون إنما نفتن ولا تكفر وتعلمون منهم ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما أنزل نبينا من آياتنا مثلا ويتعلمون ما يجبون فولقد من المشتر وما له في الآخر من خلاق ولبئس ما أسروا نفسهم وقالوا يعلمون يا أيها ولما جاءوا كتاب ولما جاءوا ولو أنهم آمنوا واتقوا لرسوله من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا دون أصبعوا والكافرين من بعد الذين يقولون من الكتاب والمشركين نزل عليكم بخير من ربكم والله اختص برحمته وإن شاء الله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية سنأتي بخير منها أن تعلموا أن الله على كل شيء قدير أن تعلموا أن له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أيودوا أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل وود كثير من الكتاب لا يؤتونكم ما الإيمان كفارا حسدا من عند أنفسهم بعد ما تبين لهم الحق والرسول يأتي الله بأمره والله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله بما تعملون بصير وأقيموا الصلاة وقال يدخل الجنة إلا من كان هدى تلك من كنا تبرأ لكم صادقين
فلا مسلم وجهه لله ومسلم ولا خوف عليه ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليس النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يؤمنون من قبلهم مثل قوله فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما قالوا يختلفون. ومن أظلم ممن ما شاء الله يذكر في موسى في قلبه ولا قال ما قال من يدخل الله خليفين له في الدنيا خير ولا في ذاك الزمن رجل لا مشكور مغرب بينما تولى فلم الله وصير عليه وقال اتخذ الله سبحانه فلما قل له قلتم ودي سواد إذا كنت أمر بينما يقول فيقول وقال الذين آمنوا لا يقول والله تأتينا كذلك قال الذين آمنوا من قبل مثل قوله شعبت كل قد بينت لكم يوم الناس لا قبل أن بشير ونذير ولا تسألون عن أصحاب الجحيم ولا ترجعون قد يغدون عن صلاة تتبعون لتقول رسول الله وإذا ثبتم عليه تبعتهم بعد الذي جاءكم عليكم الله بيوني ونسيه التي أتوا كتابتنا قد جمعوا أولئكم منهم يغفر بهم ولكم خاسرون يا بني إسرائيل اذكروا مثل الذي أمتعلكم أني فضلتكم على العالم واتقوا يوما لا تجزي نفس شيئا ولا يقبل منها أنه ولا تنفعوا شهادة ولا يبصرون وإذ ابتلى من أمر ربي بكلمات فتمنى قال إني جعلك الناس إما قال الله إنا لنعد الظالمين وإذ جعل البيت مثابة للناس وأمرا تخرجوا من مقام بين مصلى وأينا إلى أن يسمعنا طاهر بيت للطائفين والعاقبين والركع وإذ قال بأمر ربي جل هذا ولد من قال ومن الصالحين من آمن بالله واليوم الآخر قال آمن قبل فمت وقال سوى السر إذا عذاب النار مثل المسير وإذ يرفع بلال القائد من يدي واسمع ربنا تقول بنا إنك أنت السميع العليم ربنا اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسلا من الظالمات ويزكيهم كتابك من كانوا من قبل في ظالم مبين ربنا وبعث فيهم رسلا من الظالمات ويزكيهم ويجعلهم الكتاب الأكبر ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب من الذي يؤمن بالله وسمع نفسه على سمعنا من دونه ومن الآخرة من الصالحين إذ قال له رب مسلم قال سلمت ربي تعالى وسمع من بني ويعقوب يا بني إن الله سمع لكم ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ يعقوب الموت إذ قال بني ما تعملون ما تقولون عبدي الله ولا بل أسمع لإنساق الله وحده ونحن لا نقسم تلكم إذ قد خلقنا ما كسبوا ما كسبوا ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا قولوا ونصارى تقبل ملة إبراهيم حنيفا وقالوا قولوا ونصارى تقبل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وموسى موسى وعيسى والنبيون من ربي لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بالمسلم وآمنوا به فلا يتدعون ولا بينهما في شقاق فسيكفيهم قوم الله السميع العليم سبقة الله ولا سر بالله سبقة لو عبدتم قل تواجهون بالله وربنا ربكم لنا آمنوا والقوم ونحن مخلصون وتقولون أن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق والأسباط كانوا هودا ونصارى ويعقوب أم تقولون أن إبراهيم وإسماعيل ويعقوب والأسباط كانوا هودا ونصارى قل بل ملة إبراهيم حنيفا هدى والنصارى قل بل ملة إبراهيم قل أطعموا بالله ونزل من قد شهد إنهم الله والله بغفلة وتعملوا تلك أمة وقد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.